التعليم الإلكتروني في زمن الكورونا عمل لنا نقلة فوضوية. ربما نعرف أن في الصين تحولوا بشكل سريع بين ليلة وضحاها إلى التعليم الإلكتروني، إلى التعليم من المنزل، إلى التعليم عن بعد. كل طلاب المدارس انتقلوا إلى التعليم من بيوتهم. في دول أوروبية، في الولايات المتحدة الأمريكية حصلت نقلة نوعية. ولكن إيش استفدنا من هذه التجربة؟ طيب، طبعا سمعنا كلنا عن الصين وعن تحول 5G وعن تحول، ولكن هل فعلا هذا اللي صاير تم بشكل جيد ومرضي أم أتى بنتائج عكسية أو بنتائج غير مرغوبة؟ في الحقيقة في تقارير كثيرة تقول إنه التعليم الإلكتروني في الصين كان نقلة غير منظمة بتاتا، ولم يكن لها تقبل كما نسمع من الكثير من المصادر الأخرى. هي نقلة أثرت في كل من المدرس والطالب والأسرة. في هناك حصل حاجة يسموها social emotional effects، يعني التأثير الاجتماعي العاطفي. إيش نقصد بهذا التأثير؟ هو إنه الانتقال من التعليم في الفصل إلى التعليم الإلكتروني لا يمكن أن يتم بين ليلة وضحاها، ولكن اللي حصل إنه المدرس مرغوم، الطالب عشان ينجح لازم يكون هناك، الأسرة تقول لازم نروح عشان ما نضيع على ولدنا الفرصة عشان يتخرج، عشان يكمل دراسته. فبالتالي في هناك قلق، في هناك تأثر عاطفي اجتماعي يؤثر على كل من هذا اللي في المنظومة. وهذا يعني في بعض الأبحاث يسموه emergency remote learning أو التعليم الطارئ عن بعد. هو مش مخطط له، فهنا هو التخطيط هي المشكلة. اللي حصل هو في الحقيقة إنه إحنا نريد إن إحنا نعمل نسخ لعملية التعليم عن التعليم المباشر في الصف إلى التعليم عن بعد. ما يصير. لازم يكون هناك في انتقال أيضا في وسائل التعليم، في التصميم التعليمي. طبعا أكيد إحنا نقول إنه الهيئة التعليمية ما كان عندها الفرصة أن هي تنتقل في التصميم التعليمي، ولكن في هناك نوع من إيش؟ من حالة الطوارئ. فأيضا ما ممكن نلومهم، ولكن احنا نتكلم عن إيش ممكن يصير في المستقبل. نركز على مسألة الاسynchronous learning. الاسynchronous learning يعني التعليم أو التواصل غير المباشر. يعني أنا أريد أني أتواصل مع الطلاب عن طريق الإيميل، عن طريق المنصة التعليمية الموجودة. نختار أدوات تساعد على التواصل غير المباشر، وأهميتها تكمن في أنه إحنا نريد نغطي الجانب الاجتماعي العاطفي في أشياء مثل النقاشات. نخلي الطلاب يتناقشوا مع بعضهم البعض في مواضيع متعلقة بالمادة، مدى فهمهم للمادة، المصاعب اللي يواجهوها، وراح تلاحظ أنه في تفاعل مميز حقيقة في هذا الصدد. إذا نتكلم عن إلحاق مقاطع الفيديو المصممة سابقا بأدوات تقييم بسيطة مساعدة أن احنا نعرف نقاط ضعفهم. أيضا من الأدوات الأخرى أدوات استبيان نقوم بها لمعرفة الأوقات المناسبة للطلاب للقاء، المصاعب التي يواجهونها، يعني من ناحية الوصول إلى الدرس، من ناحية شبكة الإنترنت، من ناحية ما هم يفضلونه. فبالتالي لازم نكون مستعدين لما هو آت. كيف احنا نقدر ان احنا نخطط للعملية التعليمية ونكون قادرين ان احنا نخفف من العبء النفسي والاجتماعي للمدرس، للطالب، للمجتمع. وبعدين أنا أجهز لهذا الطالب مجموعة من التمارين التفاعلية. بعدين ممكن أني أنا في ساعة أو ساعتين في الأسبوع أتواصل مع الطالب أو أتواصل مع جميع الطلاب، واقترح عليهم وقت ممكن هم يكونوا جاهزين أسرياً، يكونوا جاهزين نفسياً، يكونوا على استعداد أن هم يقابلوا المدرس. طبعاً هذا تجهيز للقاء المباشر اللي هو synchronous. وفي هذا اللقاء المباشر ربما راح
راح نغطي جوانب محدودة جدا من المادة التعليمية، ولكن نضع كل اللقاء المباشر هذا في سؤال وجواب عن الصعوبات اللي واجهت الطلاب في هذا الأسبوع مثلا. ما هي المشاكل اللي واجهونها خارج المادة بما يتعلق بالوصول إلى المنصة، مشاكل تقنية إلى آخره. ونخصص الجانب الآخر جانب بسيط في أن نغطي ما هي أكثر الجوانب اللي صعبت على الطلاب، اللي أنا عرفتها من خلال تحليلي للتمارين التقويمية اللي أنا قمت بها في أثناء أو في خلال مقاطع الفيديو المسجلة مسبقا. نقطة مهمة، من مقاطع الفيديو لا يجب أن تتعدى 10 دقائق، يفضل أنها تكون 5 دقائق. ما حد يريد يشوف فيديو طويل خارج الصف في المنزل. ما حد يريد يجلس نصف ساعة على فيديو واحد وبعدين ما عرف هو إيش أخذ من الفيديو هذا. ونتذكر أن الطالب عنده أكثر من مادتين 3 4 5. هذا أحد الوسائل. الوسيلة الأخرى أن نحاول نوصل للطالب بأشكال أخرى غير شبكة الإنترنت. في هناك مدارس في الولايات المتحدة الأمريكية مثلا قامت بإرسال رزم من الأوراق تحتوي على تمارين، تحتوي على مادة علمية تكون بديلة للقاء مع المدرس لتشجيع التعلم الذاتي، لتشجيع أنه أيضا أفراد الأسرة يساعدوا في العملية التعليمية، وأيضا لضمان أنه الطالب عنده حاجة يغطي بها المنهج في حال أنه الإنترنت شبكة الإنترنت ما موجودة معه. أعطوني آراءكم فيما يخص هذا الموضوع. كيف تعاملت الهيئة التدريسية مع موضوع التعليم الطارئ عن بعد؟ كيف عملت موضوع الاختبارات؟ طبعا أنا ما تكلمت عن موضوع الاختبارات، راح أتكلم في حلقة أخرى عنها، ولكن شاركونا بآرائكم. ربما نوجد حل مثيل مناسب للسياق الموجود معنا. ما لازم كل شيء يكون يعني نستورده من الخارج، ولكن يجب أن نفهم تجارب الآخرين وكيف ممكن أن هي تنطبق على سياقنا. شاكر لكم حسن استماعكم، ونلقاكم في نقاش آخر. شكرا لكم.